هي ما طلعتش، هي اتخلعت مش اتطرقعت. دي عملت كده. نفس لا سيدي نفسك بالله عليكي ما تشديش حاجه ريلاكس. شربت. طلعي انا خلصت. ايه اللزق اللي الكتير اللي ملزوق لك ده؟ تقريبا دي معناه ان انا مخوخه. احنا صرفنا عليكي ربع كيلو فلفل اسود. اللزق اللي في ايدك دي مين اللي لازقها لك؟ يا دكتور سامر. ليه؟ دي عشان خاطر تنشط العصب. وانت حسيت بايه لما لزقنا على مكان الرقبه؟ كان في يعني بعض الحرقان كده في صباعي. في صباعك؟ سمع في رقبتك؟ صح؟ ايوه 100 100. نزل رقبتك. معلش عشان اكملها بس عشان انا بعد حته دي بس. استني بس ماشي. تاني سيد خيرك. بص شمال كده على الاخر. تمام. مفيش وجع؟ بتلف تمام. شغل ينفع كل ده يعني تمام غير اللفه للاخر الحمد لله يعني بتلف الايه بس. نفس طلع. ما فيهاش قلق ولا حاجه. اهم حاجه رقبتك طبعا. شوف كده الدنيا فيها. لا تمام. بتروح في الاخر المره دي خالص. هي دي اصلا ان انا كنت جاي عشانها يعني. تمام نخلي بالنا بقى ما نمسكش موبايل ونوطي خالص. نفس. لازم تبعد شو دي واحدة. ايه ده؟ ده هوا.
جاي من كده وطلع. ينور عليك. ريلاكس خالص، نفس طلع. تاني. طلع عليك. زي ما انت. رميت على المهر. طلع. دور طبيعية، حاجات ببلاش، فاهم قصدي؟ فلو تقدر حضرتك طبعا تعملها هنا زي الأماكن اللي احنا هنعملها دي. كنت بتقول لي زياد ايه دلوقتي؟ بقول له انا حاسس ان في تحسن شويه، مش عارف ده ايحاء ولا نتيجه سريعه. طلع. جت حلوه. الله. مزيكا. بقت تبص يمين اهو. شده وحاجات مكلكعه وحاجات عامله مشاكل، وبعدين حسيت ان انا زي ما يكون ايه الحاجات دي اتشالت، يعني حصل زي تسليك بقى، معرفش تسليك عضله، تسليك عصب، تسليك المناخير، تسليك الظهر. اخبار الجيوب الانفيه اللي انت قلت الجيوب الانفيه كان الجيوب الانفيه عندي كانت يعني كانت قافله كده، وبعد كده حصل ان انا برضه ايه سلكت في ده، دي اخر حاجه احنا عملناها. لكن بتكلم كمان عن انطباع عن الجسم، الجسم كان في زي ضغوط عليه، في نوع من التكلس، في نوع من التيبس، الحمد لله الموضوع. طيب بالنسبه لحركه رقبه حضرتك ناحيه الشمال ما كانتش بتبص قوي؟ لا دلوقتي الحركه احسن، وكمان الالم. اللهم صل على النبي. انا شاكر حضرتك انا جدا متشكر جدا. قوي، ربنا سعيد. بنصح الناس كلها يعني انها تجرب الجلسه. ده شرف ليا يا فندم، ده شرف ليا.